ليتني الآن بجوار الكعبة لأجلس على الأرض وأستند بظهري عليها، ثم أنظر إلى السماء وأتنهد وأضم قدمي إليه وأبكي كطفل صغير تائه في دنيا غريبة لا يعرف عنها شيئا. أبكي من قلة حيلتي وضعف نفسي، من اشتياقي له وخوفي من النار، من سوء ما قدمت وما أخرت. وتختلط دموعي بماء المطر وأذهب في نوم عميق، ورأسي يلامس أطهار الأحجار، ويأتي إلي النبي صلى الله عليه وسلم في الحلم ويهمس لي قائلا: هون عليك، فالملتقى الجنة. ويطهر قلبي بزمزم ويبشرني